السلام عليكم. الامم المتحدة كتفضح الاكاذيب ديال بوليخاريو الارهابية والاعلام ديال الكبرانات اللي كانوا هاد الايامات كاملة هما مصدعين، كيقول لك بان المغرب استخدم طائرات درون وقصف البوليخاريو الارهابية وقتل ثلاثة ديال العساكر وقائد المنطقة العسكرية السادسه. تخيلوا معايا دابا البوليخاريو اللي هي ميليشيا ارهابية ولات عندها المنطقة العسكرية السادسة والمنطقة العسكرية السابعه، وهادشي كله داخل دولة الكبرانات، باش تعرفوا بان بلاد فيها جوج بلدان وفيها جوج جيوش وجوج قاده ديال المنطقة العسكرية السادسه. ما عليناش، اول حاجة نقصفوه كاع ياك ارهابي كلبو الماء والشطابه. حاجة ثانيه، خرج نائب المتحدث الرسمي باسم الامم المتحدة اللي هو فرحان حق، ها هو غتشوفوه هنا في الصوره، هو باين عليه كاعي شوية ولكن الصراحة سميتو فرحان، ما فهمتش كيفاش شنو هي العرض. كاع التصاور ديالو مغوبش، سميتو فرحان، ما فهمتش، سبحان الله. المهم خرج وكذب وقال هادشي راه ماشي غير هضره وصافي، هادشي راه خصو تحقيقات. كما كتعرفوا ملي المغرب عطى الطريحه للبوليخاريو الارهابية وشرشمنا لهم الشمل في 13 نوفمبر 2020، ملي بغى بن بطوس سخن عليه راسو وبغى يسد لينا المعبر ديال الكركرات، ناض المغرب شندخ لهم المصاصط، فبن بطوش هرب هو والميليشيا ديالو، خلو صنادر من تما راه باقا حتى لدابا. بن بطوش كيطالب باسترجاع الصنادل، كان مخلي تما واحد الصندال هذاك ناقش راجم. عرفتي ناقش راجم مع مهويه مزيانه في الصحراء تما في تندوف، واخا رجلي كتكون خانزه كيكون طارش البرد. المهم خرج كذب هاد التصريحات هادي كاملة، وكنعرفوا بان هادي غير واحد الزوبعه في فنجان. وعاوتاني خصنا نعرفوا بان الكابران خزريح البوال ملي قتل المغاربة ظلما وعدوانا في جريمة السعيديه، فهم كيحاولوا انهم يغوفلوا على المجتمع الدولي، باغيين زعما يكاموفليو ويغطيو على تلك الجريمة، وبدا يقول لك لا حكا راه كاين واحد المناوشات وكاين واحد الحرب ما بين المغرب وبوليخاريو. وما ديما فين كتسمع البوليخاريو كتقول لك قصف منطقة المحبس، هجوم على منطقة المحبس، راهم كيكذبوا. شحال المغرب فيه غير المحبس، واش الصحراء المغربية فيها غير المحبس؟ هذاك المحبس على هذا الحساب كره اختفى، كره داب، هذه 40 عام كيقول قصفنا المحبس، قصفنا المحبس. المحبس مسكين غادي يهضر، غيقول لهم راك عيقتوا عليا بزاف، فين هو هذا القصف هذا راه ما كاين والو. المهم فهذه غير محاولات من البولخاريو الارهابي والكبرانات بانهم يبينوا بانهم راهم داخلين معنا في حرب وبان خصهم هذاك الاستفتاء تقرير تبايصير، ولكن غتجلسوا غير على فجله والسلام.